إذا الإنسان يعيد عهيدي عهيدي في مزاياها حميدي. إذا إنسان في عيد عهيدي عهيدي في مزاياها حميدي بصير يتأصل بالحجارة لأنه في نعم واهب مفيد. إذا إنسان في عيد عهيدي عهيدي في مزاياها حميدي بصير يتأصل بالحجارة لأنه في معهم واهب مفيد. وإذا إنسان وجدانه طوارة وكل نهار صار ينطر يعمل مكنيد. وإذا إنسان وجدانه طوارة وكل نهار صار يعمل مكيد بصير يطلق باسم العذارة حتى يتجع الصاع العنيد. وإذا شاعر مع الشاعر طبارة ومن أرواحهم غنوا قصيدة. وإذا شاعر مع الشاعر طبارة ومن أرواحهم غنوا قصيدة بيعيش العمر كله بالعذارة بيعيش العمر كله بالعذارة لأن الشعر مش عملي رفيد. وإذا في رأسة عملت أشارة أضل مسجون جبلتها مفيدة بيجوا باسم السقافي والحضارة يعطوها الميادين العديد. موسى عند مكه والحراره بموسى عند مكه والحراره بيقدر يهجم ويهدم طراز المفيد مثل فكران غافي بالنظاره ما بيفيقوا ضرب ما بيفيقوا ضرب الحديد. وعلى كلمة حسد شو هالخسارة عشو دخلك عهاللون العبيدي. وعلى كلمة حسد شو هالخسارة عشو دخلك على اللون العبيدي. يما عاف دارك هالنزارة او عطروت الكون الوحيدي عشو راح بعدك عشو راح بعزك لانك منارة وعلى صيتك بهالدنيا البعيدة لا عمرت رومال النصارى ولباني ميدان مكة المزيد. انا بحكي كلمي عن جدارة اوعى بكرة روحك تذهب جريدة. اذا بعتنا الحسد ثوبك زيارة رد العدل يتشكى علينا ويفهمنا ببهدل بالحديد. يا خليل صار لك 18 سنة عم تعمل الحفلات في كل السنين. يا خليل صار لك 18 سنة عم تعمل الحفلات في كل السنين. واكبر غني بالشعر اسمك يا خليل لكن بغير الشعر مفتوحك غني. ركني باحساسي انا شاعر غريب الشاعر بجمع المال ما في له نصيب. ولا تعتب علي اذا ما تذكني ما زال نعمل فكر فيه يا اديب.
عرفك لو بعد شعرك لو ما في طرفك. يا شاعر اللي بتقول شعرك طرفك لو بعد شعرك لو ما في طرفك. وليت تتهمني بسبب فقرك انا وكل عمرك عيت بحنا بنعرفك. الله بلاك بحب سلس الارملي وشعري عطاني المجد والعظم الي. ان كل ما بلت تحلم بالغنى برجع برش الشخص مثلك ابتلي.